أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا أولياء الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله سبحان الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله سبحان الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله سبحان الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله